فصول المشاعر، يقول تتعاقب المشاعر في قلوبنا كما الفصول حتى تصل للخريف الجفاء وتنتهي ببرودة البعد وتبدأ بربيع الحب فحرارة الاشتياق. فصول السنة تسعدنا وفصول المشاعر تقتلنا. لا تخافي من كتر العتب تنفترق ما في سبب، نحن الهوى علينا انكتب طول الزمان. ما برضى عمرك تحرقي لو ما الهوى فينا بقي، شو السر منرجع نلتقي بنفس المكان. أعزائي المستمعين، طبعا انتهى وقتنا وراح نترككم.